أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى.
يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى
يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى
ইয়া নূরু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলা নবিয়িল মুস্তাফা ইয়া নূরু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলা নবিয়িল মুস্তাফা ইয়া নূরু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলা নবিয়িল মুস্তাফা ইয়া নূরু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলা নবিয়িল মুস্তাফা ইয়া নূরু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলা নবিয়িল মুস্তাফা ইয়া নূরু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলা নবিয়িল মুস্তাফা ইয়া নূরু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলা নবিয়িল মুস্তাফা ইয়া নূরু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলা নবিয়িল মুস্তাফা ইয়া নূরু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলা নবিয়িল মুস্তাফা ইয়া নূরু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলা নবিয়িল মুস্তাফা ইয়া নূরু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলা নবিয়িল মুস্তাফা ইয়া নূরু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলা নবিয়িল মুস্তাফা ইয়া নূরু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলা নবিয়িল মুস্তাফা ইয়া নূরু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলা নবিয়িল মুস্তাফা ইয়া নূরু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলা নবিয়িল মুস্তাফা ইয়া নূরু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলা নবিয়িল মুস্তাফা ইয়া নূরু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলা নবিয়িল মুস্তাফা ইয়া নূরু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলা নবিয়িল মুস্তাফা ইয়া নূরু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলা নবিয়িল মুস্তাফা ইয়া নূরু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলা নবিয়িল মুস্তাফা ইয়া নূরু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলা নবিয়িল মুস্তাফা ইয়া নূরু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলা নবিয়িল মুস্তাফা ইয়া নূরু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলা নবিয়িল মুস্তাফা ইয়া নূরু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলা নবিয়িল মুস্তাফা ইয়া নূরু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলা নবিয়িল মুস্তাফা ইয়া নূরু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলা নবিয়িল মুস্তাফা ইয়া নূরু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলা নবিয়িল মুস্তাফা ইয়া নূরু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলা নবিয়িল মুস্তাফা ইয়া নূরু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলা নবিয়িল মুস্তাফা ইয়া নূরু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলা নবিয়িল মুস্তাফা ইয়া নূরু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলা নবিয়িল মুস্তাফা ইয়া নূরু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলা নবিয়িল মুস্তাফা ইয়া নূরু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলা নবিয়িল মুস্তাফা ইয়া নূরু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলা নবিয়িল মুস্তাফা ইয়া নূরু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলা নবিয়িল মুস্তাফা
يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل
جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى
يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى
يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى
يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى
يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى
يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور
جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى